حدا شافك؟ صوت صوت صوت. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. وكيف كان مشوارك؟ والله ما تعبت. مخابرات معبية الضيعة، الضيعة كلها مخابرات. يا رب. عاملين حاجز تحت البيت هون على المفرق، لولا السيارة اللي هون تخبيت وراها كنت هلا برومي، كنت عم دق لك من رومي. يلا. يلا الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. على سلامة القطعة. الله يسلمك ويخليك. شو مثل ما طلبناها؟ عزوقك انظف قطعة بالسوق كله. اكيد ايه. رعب يا كبير. هات لنشوف. ما اتفقنا. جاهزين؟ ولو يا حسنان. واجبك حاضر. كنت مفكر البحر هو اللي بيريح النفسية. ان شاء الله تكون مثل ما طلبناها يا حسنان. لا يا كبير، مش مضروب فيها ضرب. يا الله. عزوقك. يا الله. دقيت لك اياها تنقاي خصوصي الك. لك انت كبير. حبيبي بكبر فيك. يلا وصي. لوين؟ بدي اروح قبل ما هلا يرجع يتعبطوا فينا نشوفنا. معك سلاح؟ عيب عيب يا كبير. طول عمرك كبير يا حسنين. من بعدك. يلا bye bye. ما بدها الحرب جيوش، جيش الصهيون.